حينئذ يكونوا جهال ويكونوا ظالمين. والحسين السجاد يقول الحسين وبذل حجته فيك يا رب العالمين حية الضلال والتردد وعدم التمسك بالفضائل. هذا هو الذي يجعل الإنسان ينحدر إلى الرذيلة وتكون نتيجته الخسران. فأنتم أشدوا على أيديكم بهذا العمل الذي قد يحسب بسيطا، ولكن هذا هو أساس هؤلاء. العلم في الصغر كالنخل. هؤلاء إن تعلموا هذه الفضائل وطبقوها، وهذا تطبيق إن تعلموها وطبقوها حينئذ يكونوا عصموا من الجهالة وعصموا من الضلالة، وأنتم السبب. لذلك يضرب عليكم حديث النبي لعلي عليه السلام: يا علي لئن هدى بك الله رجلا واحدا، يعني أنقذته من الجهالة إلى العلم ومن الضلالة إلى الإيمان. لئن هدى الله بك رجلا واحدا خير لك مما طلعت عليه الشمس وهو مظلم. رائع عظيم هذا. احنا وهذه الأديان الموجودة من آدم حتى الخالق هدفها إنقاذ الإنسان من الجهالة والضلال. هدفها إيجاد المسلم المؤمن الصالح المعتقد النافع الذي ينفع أبناء جنسه وينفع أهله وينفع عشيرته وينفع وطنه، بحيث يجعلهم صالحين. حينما تزور أبي الفضل العباس وهو متعلم: السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ورسوله، فإن تعبتم في عملكم هذا من أجل تنشئة هؤلاء اليافعين غير البالغين الذين يعبر عليهم بالصبيان، إذا أنتم أخرجتموهم من الجهالة إلى العلم يعلمون ما